بالماضي رسل في الواتساب لبعض اللاعبين وقال لهم ما نزيدش نولي المنتخب الوطني، الجزائر تقلبت عليا. هكذا. ما قلت والو، قلت message رسلوا للاعبين. انا ما نكذبش نفسي وناكدها له اليوم، ويجي يقابلني ويحلف قدامي يقول ما كاش منها. ارسل message للاعبين وقال لهم ما نزيدش نولي، هذه بعد كاس افريقيا الامم 2019. البلاد تقلبت عليا. في ندوه صحفية سالوه، قالوا له رسلت قال لهم ما عندي ni واتساب ni ذيك ni ذيك، ما عندي هذو ما عنديش. قسما بالله غير عنده، وغير ارسل لهم كاملين، ماشي كاع بعض، وقال لهم ما نزيدش نولي للمنتخب الوطني. انا هذا واش هدرت، تقلبت عليا البلاد. يعني ممنوع تهدر خبر، نقلت خبر، ما قلتش حاجة مستحيلة. اليوم نقول لك مراد، اليوم اللي كاين ناس تقول بالماضي يلزم يمشي، انا نظن كما يقال استراحة محارب. ربح سعدان وشحال غادر من مرة، غادر المنتخب الوطني، غادر وعاود ولا، غادر وعاود 5 مرات وهو يروح، ومن بعد مده عام، عامين، 3 سنين، 4 سنين احتاجوه يعاود يولي، ويعاود يولي بنفس جديد. اخر مرة انا بالنسبة لي اخر مرة je suis contre يروح بالماضي. لماذا؟ لا لا لا. اعطيني البديل. نقول لك.